الجالاكسي اي 56 ده اقوى موبايل نزلته سامسونج في 2025، واي حد دلوقتي رايح يشتري موبايل فئه متوسطه لا استنى الاي 56. انت عندك هنا الموبايل جاي بتحسينات على كل حاجه في الموبايل، الشاشه والكاميرات والمعالج والشحن وكمان التصميم، وعندنا السنه دي الوان جامده جدا، فالموبايل ده هيحقق نجاح رهيب. الموبايل جاي بوزن 198 جرام، وده اخف ب 15 جرام عن اخوه القديم الاي 55. ما هو بقى قديم دلوقتي. سامسونج غيرت تصميم الظهر من ناحيه الكاميرات، وبقى عندنا دلوقتي 3 كاميرات برضو زي التصميم القديم، ولكن حوالين الكاميرات في فريم بنفس شكل الكاميرات، فمديك تصميم جديد. وحقيقة ان هو عجبني وتصميم رائع، سواء التصميم الجديد او التصميم القديم، فالتصميم جامد هنا الصراحه. الموبايل هنا جاي نحيف بسمك 7.4 مللي. انا عايز اقول لك ان انحف موبايل نزلته سامسونج السنه دي هو الجالاكسي اي 16 اللي جاي بسمك 7.9 مللي، ده بقى 7.4. عندنا هنا الشاشه من الزجاج والظهر كمان من الزجاج، وعليهم طبقه حمايه من كورنينج جوريلا جلاس فيكتوس بلس على الشاشه وعلى الظهر. عندنا فريم من الالومنيوم، فخامات الموبايل هنا محترمه جدا ومسكته هتعجبك جدا. شعور الازاز مع الالومنيوم حاجه جامده. وطبعا الموبايل هنا جاي بشهاده مقاومه الماء الاي بي 67، يعني الموبايل ده يقدر يقعد تحت الميه لعمق 1 متر لمده 30 دقيقه. نروح للجديد في الشاشه، وعندنا هنا الاي 56 جاي بشاشه اكبر 6.7 انش سوبر اموليد فول اتش دي بلس بجوده 2340 في 1080 بكسل، يعني عندك 385 بكسل في الانش. والشاشه هنا داعمه لل اتش دي ار 10 بلس وال 120 هرتز. التطورات اللي جايه بيها هنا الشاشه عن الاي 55 انك عندك حواف اقل في الشاشه، نسبه الاستحواذ هنا بتوصل ل 87.7%، وعندنا سطوع اعلى ل 1200 نتس اللي كان في الاي 55 1000، وحقيقه ان ده تطور مهم وكنا مستنيينه الحقيقه. والسطوع هنا بيوصل ل 1900 نتس لو انت بتستخدم الموبايل تحت الشمس، فلو بتستخدم موبايل كتير بره البيت مش هتواجه مشكله مع النقطه دي. اقول لكم ايه، انا مش قادر استنى لما اوصل للنقطه دي. الموبايل هنا داعم للشحن السريع ال 45 واط. سامسونج يا جدعان غيرت هنا ال 25 واط وحاطين 45 واط. انا مش مصدق نفسي. يعني الموبايل هنا بيشحن من 0 ل 65% في 30 دقيقه، وبيشحن بالكامل من 0 ل 100% في ساعه و8 دقائق. نروح للكاميرات، وطبعا مش محتاج اقول لك ان الجالاكسي اي 55 هو اللي كان وحش الكاميرات في الفئه المتوسطه السنه اللي فاتت، ولحد ما نزل الاي 56 اللي هياخد مكانه دلوقتي. عندنا هنا كاميرا رئيسيه 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه اف 1.8 الدعم للمثبت البصري او اي اس، وكاميرا 12 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.2 ودي للالترا وايد التصوير الواسع، و5 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.4 ودي للتصوير الماكرو. اما نروح للسيلفي هنا، وانا عارف انها هتعمل لخبطه كتير الحته دي. السيلفي هنا 12 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.2، وطبعا انت هتقول لي 12 ميجا بكسل. عاوز اقول لك ان الكاميرات هنا بالذات مش بالارقام، وافتكر كلامي، الموبايل ده هيبقى وحش الكاميرات السنه دي كالعاده زيه زي الاي 55. الموبايل هنا بيصور فيديوهات 4K 30 فريم بالكاميرا الرئيسيه والسيلفي، و1080 30 و60 فريم. نروح بقى للمعالج، واللي جاي هنا من اكزينوس الى 1580 بدقه تصنيع ل 4 نانو متر. السنه اللي فاتت في الاي 55 كان 1480، وحقيقه ان اداء المعالج ده كان محترم جدا، وكان بينافس مع كل موبايلات الفئه المتوسطه واثبت قوته. السنه دي هنا 1580 جاي بتحسين وفرق حوالي 16% زياده، ودي مش كل الارقام الموجوده على المعالج، لان المعالج لسه جديد ولسه كمان هيطلع الارقام بتاعه الجي بي يو. عندك هنا معالج الاكزينوس ال 1580 جاي ب 8 كور بتردد 2.9 جيجا هرتز، و3 كور جايين بتردد 2.6 جيجا هرتز، و4 كور جايين ب 1.9 جيجا هرتز. الموبايل هنا جاي باكتر من اصدار للمساحه والرام، عندك 128 جيجا مع 8 جيجا رام، و256 جيجا مع 8 جيجا رام، و256 جيجا مع 12 جيجا رام، والمساحه هنا من نوع يو اف اس 3.1. الموبايل هنا جاي باندرويد 15 مع واجهه الوان يو اي 7.0، الواجهه الجامده جدا واللي كلنا قاعدين مستنيينها دلوقتي. ده مش بس كده، الموبايل هنا داعم ل6 سنين تحديثات اندرويد وتحديثات امان. الموبايل هنا يقعد 6 سنين يوصلوا تحديثات من سامسونج، دي حاجه جامده جدا، ورقم 6 سنين ده ما كناش بنشوفه غير في موبايلات الفلاج شيب من سامسونج، بقى موجود دلوقتي في الفئه المتوسطه عادي جدا. الموبايل جاي بسماعات الستيريو مع بصمه تحت الشاشه، ودعم للواي فاي 6 والبلوتوث
5.3. واحد اهم المميزات اللي حطيتها سامسونج من اول الاي 55 السنه اللي فاتت هي دعمه للاي سيم. فعندك هنا موبايل يقدر يشغل خطين عادي جدا نانو سيم او خطين اي سيم، لكن اجمالي الخطوط اللي تبقى شغاله هنا هم خطين، سواء واحد اي سيم او واحد نانو سيم، المهم يبقى خطين بس شغالين في الاخر. ابرز التحسينات هنا اللي جاي بيها الاي 56 هو التصميم الجديد لشكل الكاميرات مع سطوع اعلى للشاشه وحواف اقل، واستخدام المعالج الجديد الاكزينوس ال 1580 ودعمه للشحن السريع 45 واط. ومن ضمن الموبايلات اللي نزلتها سامسونج السنه دي الجالاكسي اي 16 اللي احنا عملنا له مراجعه كامله وممكن تشوفها من هنا. مع السلامه.